السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده مع مطبخ رياض. اليوم غادي نحضر معكم واحد الكيك يومي بمذاق الحامض واللبن اللي كيجي من اروع ما يكون. كيجي واحد الكيك اللي غزال غزال البنات وكيستحق التجربه. كيجي خفيف وفي واحد المذاق رائع رائع ديال اللبن والحامض. وغنبدا الفيديو ديالنا كيف العاده بالصلاه على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وغادي نبدا معكم بالمقادير وبالطريقه ديال التحضير ديال هذا الكيك اللي كيجي غزال غزال البنات، والا جربتوه غادي يولي معتمد عندكم. وغادي نبدا معكم بالمقادير كيف ما قلت لكم. عندي هنايا 3 ديال البيضات يكونوا بدرجه حراره المطبخ، المهم 3 البيضات متوسطين، كاس ديال السنيده، كاس الا ربع ديال الزيت، وكاس ديال اللبن، وجوج معالق ديال نشا الذره اولا المايزينا، مبشور ديال حامضه محكوكه كامله، عندي واحد ساشيت فاني وجوج ديال الخمارات، والدقيق على حسب الخليط. صافي هادو هما المكونات اللي غادي نحتاج. هنا خديت واحد الاناء وغادي نضيف فيه واحد قبيصه ديال الملح اللي ضروري نصحو بها الذوق، وغادي ندير 3 البيضات تكونوا جابدينهم من قبل من الثلاجه، وغادي ندير فاني، كاس السنيده. صافي وغادي نخلط بالخلاط الكهربائي كيف ما يمكن لكم تخلطوا حتى بالخلاط اليدوي اللي بغيتو، غير انا كيعجبني نطلع البيض بهذا الطراب الكهربائي. المهم غادي نخلط البيض مزيان مزيان حتى يضاعف الحجم ديالو، حتى يتطرب لي مزيان هانتوما كتشوفوا حتى كيولي اللون ديالو ابيض. وغادي نبدا نضيف عليه الزيت، كاس لاروب ديال الزيت. ما كنديرش انايا في الكيك ديما ما كنديرش فيها كاس نيشان، كندير كاس لاروب دائما في الكيك ديالي، كيجي زوين. صافي هنايا غادي نكمل بالخلاط اليدوي. غادي نضيف كاس ديال اللبن. هنا البنات كان اللبن كان كيشات لينا بنهار الجمعه، كيبقى لينا اللبن علاش لا ما نستافدوش منه بحال هكا في الكيك. راه كيجي غزال غزال البنات، ما تشبعوش من الكيكه ديال اللبن بصراحه، كتجي لذيذه وفيها واحد المذاق زوين. ان شاء الله غادي نبدا نشارك معكم وصفات باللبن ان شاء الله. مهم كل مره نبقى نصايب معكم شي وصفه باللبن، حيت كيف ما قلت لكم كيبدا يشات لينا نهار الجمعه، ضروري كيبقى لينا شويه ديال اللبن في الثلاجه، علاش لا ما نخدموش به. صافي هنا البنات كنضيف الدقيق، ضروري ما تغربلوه. انا ضروري تغربلوه فاش تبغيو ديروه في الكيك، ضروري واخا تكونوا غابر مغربلينه من قبل ودايرينه في شي اناء، حاولوا انكم تعاودوا تغربلوه فاش تكونوا كديروه في الكيك. صافي وضفت عليها 2 معالق ديال نشا الذره اولا المايزينا، كيعطي بصراحه هاد النشا لواحد الهشاشه رائعه في الكيك. المهم جربوها وردوا عليا الخبر، كيجي بصراحه زوين زوين بزاف هاد النشا هذا في الكيك. صافي هنايا ضفت 2 خمارات حتى هما غنغربلهم. صافي وغنبقى نضيف دقيق شويه بشويه حتى نتحصل على القوام اللي بغيت. المهم ما تكونش، راكم عارفين الكيك عادي، ما تكونش ثقيله بزاف وما تكونش خفيفه بزاف. المهم انا كنضيف شويه بشويه على هذا الشكل وكنخلط. هانتوما البنات شوفوا القوام ديالو كيفاش داير، راه ما ثقيلش وما خفيفش. هانتوما غتبقاو تكتبوا رقم 8 الا ما تسمحاش لكم. عرفوا الكيك هو هذاك. صافي هنايا خديت واحد غناخذ المول اللي غادي ندير فيه هذا الكيك. اختاريت هذا المول هذا، كيف ما يمكن لكم ديروا في اي مول كتفضلوا. انا خديت هذا دهنته بشويه ديال الزبده ورشيت عليه شويه ديال الدقيق. صافي هو اللي غادي ندير. صافي وغادي نفرغ هذا الخليط. حاولوا انكم ترفعوا يديكم للاعلى فاش تكونوا كتفرغوا في الخليط ديال الكيك على هذا الشكل. صافي وغادي نخويه كامل.
بسباتيل على هذا الشكل هذا. وصافي البنات، هنا راه الفران عندي بارد، غادي نخشيها يعني في الفران، وعاد غادي نشعل الفران على عافيه مهيله حتى كيطيب لي الكيك عادي. وكنديرو يعني من التحت باش يتحمر ليه الوجه ديالو صافي، وكنجبدها. هانتوما البنات الكيك ديالي راه طاب وتحمر، شوفوا كيفاش كيجي بصراحه طالع ومنفوخ. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي يعني كيجي الكيك ديالي كيجي رائع ومحمر وزوين بزاف. والاهم انه مفشفش البنات وخفيف خفيف بزاف. هانتوما شوفوا يعني كيفاش كيجي. صافي هنا غادي ندوز بمرحله ديال التزيين. انا غادي نشارك معكم واحد الكلاصاج اللي كيجي خطير خطير حتى هو مع هذا الكيك هذا، كيجي بصراحه زوين بزاف بزاف. عندي هنايا سكر كلاصي، خديت هنا في الاول 3 ديال المعالق مع عصير ديال حامضه، وغادي نبقى نضيف سكر كلاصي حتى نحصل يعني على واحد الكريمه اللي تكون عاقده شويه. صافي كنبدا نخلط مزيان مزيان على هذا الشكل، وكنبقى نضيف سكر كلاصي. حاولوا انكم تغربلوا باش ما يبقاوش يعني دوك الحبيبات يعني يبرزطوكم اولا. صافي وكنخلط مزيان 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 هذا الكلاصاج، وكنضيف يعني نتوما عينيكم ميزانكم تتشوفوا داك الكلاصاج يعني ولا تقال ليكم ولا يعني ولا اللون ديالو ابيض. كيجي بصراحه زوين بزاف بزاف هاد الكيكه هادي. صافي البنات، هانتوما شوفوا كيفاش تحصلت عليه، كيجي زوين بزاف البنات. صافي هنايا غادي يعني نسقي به هاد الكيك هذا. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. نحاول انني نزينو من الفوق على هاد الشكل. كيجي بصراحه زوين البنات هاد الكلاصاج، غير جربوه. كيجي المذاق ديالو بحال ديك الكريمه اللي كتكون يعني فوق ميلفوي، كيجي المذاق ديال هاد الصلصه هذه بحالو تماما. صافي كنحاول انني نسرحو يعني كامل من الجناب وندير به خطوط على هاد الشكل. صافي وهنا البنات زينته بواحد 2 طريفات ديال الحامض على هاد الشكل، وكيجي بصراحه كيك رائع، كيك يومي اللي ما غاديش تبقاو تستغناو عليه. وكيجي مختلف يعني على الكيك اللي كنديرو يعني في دائما بالحليب اولا دانون اولا. كيجي بصراحه هذا ديال اللبن رائع، غير جربوه البنات غير جربوه، انا متاكده غادي ينال الاعجاب ديالكم. غادي نقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا يعني كيفاش كيجي. راه كيجي خفيف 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 البنات يعني، وكيجي مفشفش. شوفوا البنات يعني القوام ديالو كيفاش كيجي رائع رائع البنات، ما تشبعوش منه. واكيد الا عجبكم هذا الفيديو ما تبخلوش عليا من لي لايك ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينه واللي كتفرحني بزاف. واللي مازال ما تابوناش عندي في القناه كنقول لكم مرحبا بكم، تابوناو وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد وصفاتي ان شاء الله. وبسلامه عليكم، خليتكم في امان الله.